مبروشة أو pasta flora، سموها كيف ما بدكم. يلا نعملها مع بعض. جبت زبدة تقريبا دايبة مثل ما انتم شايفين، حطيتها بالمايكرويف، بعدين رح نزل الزيت والسكر ورشة الفانيلا واضربهم. رح نضربهم كتير منيح ليبلش هذا الخليط ينعم معنا. بعدين رح نزل 3 بيضات، 1 2 3، نزل البيضة واضرب شوي. بعدين رح ننزل الطحين او دقيق القمح وال baking powder. نصف كمية الطحين رح نزلها شوي شوي بالتدريج واضرب، يعني رح نزل واضرب. بعدين اخر الكمية او النصف الاخر رح نزله واعجنه باليد لأحصل على هي العجينة بهذا الشكل. يا رب تكون واضحة. بعدين رح شيل ربع العجينة واعملها بشكل دائرة او بشكل كروي، وحطها بالفريزر لحد ما تجمد وتمسك كتير منيح. طيب بعدين رح جيب الصينية وافرد العجينة المتبقية، يعني 3/4 العجينة افردها كتير منيح بالصينية، ما بدها تحتيها شي لانه العجينة اساسها زبدة فمستحيل تلزق. بعدين رح نجيب الشوكة ونعمل هي الثقوب او الفراغات، ومن ثم رح نجيب مربى المشمش، ممكن نجيب مربى فراولة، مربى اي شي بدكم اياه اللي بتحبوه، ونفرد المربى على العجينة. بعدين رح نطلع العجينة من الفريزر ونبرشها او نبشرها، مشان هيك اسمها مبروشة، لحد ما نحصل على هذا الشكل. رح ندخلها على الفرن 25 دقيقة من تحت بس، على نار متوسطة، يعني حوالي 180. مثل ما انتم شايفين شكلها من فوق ومن تحت جميل جدا. هلأ رح نقطعها لمربعات. بتمنى تجربوها وتاكلوها مع الشاي، كتير حلوة وكتير قريبة للبسكوت يعني. فلا تنسوا تشوفوا المقادير تحت الوصفة، ولا تنسوا تعملوا لنا follow. صحتين وألف عافية.